اللي ساكن في كازا يجيب لي شي ماطا، الله يفرج عليكم اخوتي. ما تخيبونيش، ما تخيبونيش اخوتي، حسوا بيا. انا طلبت السم بين يديكم، انا اختكم، حسوا بيا شوية، راني ما عندي حتى حد. الله يسهلك، عايشه بالدويات وعايشة بالعصاب، وانتي مريضه بزاف وانا بوحدي. اللي عنده شي سديدرات ني مسخاكم الله، مسخاكم الله، حسوا بيا، ما يحس بيا كان اللي مضرور. الله يحفظكم المغاربة، واللي يحس بيا الله يسهل عليه، والله يوجد ليه ليه، والله يستركم اخوتي المغاربة، ما يحس بيا كان اللي مضرور. الله يرحم لك الوالدين، حسوا بيا، انا طاقت بيا وما كاينش اللي حس بيك، انا اللي حسيت ديالي.